انا عندي المشكله دي لما بنروح نقعد بقى مع الناس بيزنس اونرز او الناس المديرين في الشركات الكبار ويبقى عندهم مشاكل في البيزنس او في اداره البيزنس او في اي حاجه. اكتر حاجه بتخلينا احنا ديستراكتد ومش عارفين نحل المشكله، ركزوا بقى كده معايا، ان احنا مش عارفين المشكله مش في ان احنا عارفين المشكله، كمان المشكله في ان احنا مش كاتبين المشكله. فعمرك ما هتعرف تحل مشكله غير اصلا لما تعرف المشكله، مش كده لا. انت عمرك ما هتعرف تحل المشكله غير لما تكتبها، عمرك ما هتعرف تكتب المشكله غير لما تعرفها، وعمرك ما هتعرف تحلها غير لما تكون عارفها كويس جدا وكاتبها كويس جدا. لان كتير واحنا بنقعد ندور على ايه المشاكل اللي في البيزنس بتاعتنا عشان نحلها ونيجي نكتب بنلاقي نفسنا كتبنا حاجات ما كناش اصلا قايلينها، ما كانتش اصلا عاملين حسابنا عليها، ما كناش اصلا بنفكر فيها. فلما تيجي تبريك داون اي حاجه بالكتابه الموضوع بيختلف تماما، لان كل حاجه بتكتبها مخك بيترجم حلول ليها. فانتوا عارفين ان مجرد ما تكتب ايه المشكله انت حلتها، مجرد ما تكتب ايه المشكله. انا في مثل انجليزي بحبه قوي بيقول لك ايه، solving the problem isn't finding out who solved it. يعني انت اصلا لو عرفت تكتب المشكله ومش عارف تحلها تجيب حد يحلها. انا عندي المشكله دي، لكن لما يبقى عندك مشكله وانت ما كتبتهاش ومش عارفها، تقعد مع طوب الارض تحكي لهم 50,000 حكايه، محدش هيحل، لان محدش عارف المشكله هتعرفها بس لما تكتبها، ولما تكتبها عرفت تحلها. السلام عليكم. لو عجبك الكلام ده اعمل لي كومنتس تاني هنا، تلاقيني بطلع لك تاني كل يوم.